شاب عراقي ذهب إلى معركة الموصل مودع أهله قائلا: في امان الله يا ام وابوي، في امان الله يا ام وابوي، انا رايح حتى اجيب لكم نصر، انا راح التحق باصحاب الحسين وراح اقاتل بالحشد ضد الشمر. هاي نفس المعركة ونفس الطفوف، كلها نفس المسألة ونفس الغدر. عندنا موصل هسه صارت كربلاء، وكم سكينة هناك قاعد تنتظر. كافي يا داعش، صبرت هواية عاد، وهسه جيت وبعد ما احمل صبر. كنت ساكت فترة وانطيتك مجال، منتظر عباس حر من الجمر. وابو فاضل قال لي قوم قوم انصر اخوي، وهسه يا داعش صدر منا الامر، راح اجيلك سيف عاشق للرقاب يقوم يضحك لو لمح منك نحر، ومن اجيك الموت يرجف من حيل، من اجيك الموت يرعش من حيل، وحتى عزرائيل مرعوب وحذر ما يلحق على الفشك كلش سريع، لان كل شيلة طلعت مني بقبر، لان كل شيلة طلعت مني بقبر، وسرفا ردان الفشق ويانا قام، وعندنا مدفع قام دق على الصدر قال وياكم اروح للقتال، ولا الا صاروخ بجحرهم ينفجر. احنا ويانا علي، اي علي وشفه وفقار، وانتو ياهو ياكم سعود القذر، وانتو ياهو ياكم سعود القذر. انا المرهدن على الحرب منفوت، ما بين حرب وحرب قضيت العمر، انا نسل شيوخ موش ابن الحرام، وانت ابن مقطم ونسلك قذر. التفقة كشخة شيخ تعرف بالعراق، الشيخ اذا يتكشخ بتفقة ومهر، وهسه جاي تصير شيخ شورطة، وانا المعلم عليها من الصغر. عندي كف الحمزة وانت تعرفه زين، وانت يا معود كبيرك تنسطر، وانت يا معود كبيرك تنسطر. انا خلفة حرب يومية الرصاص، قبال اخذ روسكم لو على المتر، والله حاضر والله حاضر، قل لي يا موتك تريد، اختار شيلة براسك تريد البتر. ورغم انا النار تتشوب هواي، وجلد المغطين تيزاب وجمر، من نمر بيكم يمر بيكم رجيف، راح اخلي جدامكم ما تستقر، الا اسويكم غنم وانتو قناي، ولا اسمعكم لحم طق السمر، الا جيبن روسكم صاغة لابوي العراق البيه باكر يفتخر. انا رايح قلت له يا ابويا واجيك، انا رايح قلت له يا ابويا واجيك، ولو اجيب النصر لو اجيب النصر، ولو اجيب النصر لو اجيب النصر. للشعر علي ظاهر الفريجي، المؤثرات الكورالية كرار السراي وجاسم الساعدي. تم التسجيل في استوديو مؤسسة نور الحسين للإنتاج والتوزيع الفني بإدارة أسامة المحمداوي. كلها نفس المسألة ونفس الغدر، عندنا موصل هسه صارت كربلاء، وكم سكينة هناك قاعد تنتظر.